وهلا حبايبنا ب vlog جديد، وقبل لا نبدا شو نقول لهم؟ Subscribe and like before you watch the video. يقول لكم انه لا، بعد قبل لا تشوفون هذا الفيديو يقول لكم سووا like واشتركوا بالقناه. يلا يا يزن. Don't know. Share. Share، okay، يلا حطوا seat belt. Follow on TikTok. Follow on TikTok. Okay حبايبنا، قبل لا نبلش هذا ال vlog خلينا نشوف المقدمه ونرجع لكم. هسه حبايبنا بهذا الفيديو، طبعا اليوم تاريخ 13/3/2022، عيد ميلاد وعد اللي هو بابا باكر. بابا birthday. بابا birthday باكر. We're buying stuff. Yeah، فاليوم احنا طالعين رايح نشتري لها كيكه ونشتري لها gift، لان باكر هو باكر عيد ميلاده 14/3، باكر يوم الاثنين عندهم مدارس واليوم احد اجازه، فقلت خلينا اليوم نسويها إله ونفاجئه بعيد ميلاده. فركبنا السياره على اساس شنو؟ رايحين هيجي نتسوق او شيء انا والاولاد، بس وعد ما يعرف ان احنا رايحين جايبين الكيك او شيء، بس ما ادري شلون راح نفاجئه. هو already دائما يكون قاعد بال basement، فاللي راح يصير احنا راح نجيب الغراض ونذهبهم فوق بالهاي ونخلي happy birthday ويجي. شنو رايكم؟ Yeah. حلوه الفكره ها؟ يلا خلينا نشوف شنو راح نشتري وياه. Mama, ها. sometimes Baba sit upstairs. Yeah، هي هالمشكله. المهم ان عندنا احنا كاميرا بال basement، اقدر اشوف اذا هو قاعد بال basement ولا لا. فتعالوا معنا حبايبي خلينا نشوف شنو راح نشتري اليوم وشلون وعد راح يتفاجئ وردة فعل وعد. طبعا حبايبنا رحنا ونسيت الكاميرا بالسياره، اشترينا بالونات، اشترينا card، اشترينا شغلات، سوينا الثيم، شفناه قلنا حلو ذهبي، دام احنا ذهبي السياره مالت البيت مالتنا ذهبي، فشفنا شغلات ذهبيه قلنا يلا خلينا نجيب شغلات ذهبيه. شو size؟ شنو؟ It's right here. يعني تشتري لبابا هذا ال shoes؟ Yeah. اصلا حتى اللون الاحمر بابا ما يحبه. This Baba. This Baba. بابا shoes تشتروا له احمر غير يصير فيه سكته قلبيه بابا. يلا امشوا خلينا نشوف الحذاء. Then this one. ماما يلا امشوا. I finally found it. شوفوا اشترينا هذا لانه وعد يحبه فما اعرف. Mama. ها. I finally find Baba shoe size. Baby Yoda. والله هذا اللي يطلعكم ويقول لكم خلي يشوف بابا هذا الفيديو ايش راح يسوي بيكم. بابا يحب Baby Yoda؟ Size 9. Look. Okay هسه جينا نشوف البابا شغلات تيشيرتات. You're not allowed. Okay اللي اشتريته كله بوما واديداس وكلهم سويترات لان حاسه انه وعد يحتاجهم، واشترينا له هاي فما اعرف شنو ردة فعله، راح يحبهم ولا لا. هسه راح نحاسب. Hi, hello. Yes. هاي واحد، هاي اثنين، هاي ثلاثة، هاي أربعة، هاي خمسة، هاي ستة، هاي سبعة، هاي ثمانية، تسعة، هاي 10، هاي 11. Okay حبايبي كل الغراض اللي اشتريناها قلنا خليناهم بالشياسة، هاي اشترينا شياسة لونهم gold وخلينا كل الهدايا بيها. طبعا اجينا الماير قريب لانه يمنا على اساس نروح الوالمارت نشتري الكيك، لا على اساس نروح المحلات مال كيك، بس انا الساعة 6 فكلهم مسكرين ولانه يمكن اجازة، لذلك قلنا نروح الوالمارت، بس شفنا هذا ماير قريب يمنا فقلنا خلينا Major. Okay انا هم اقول ميجر لان في حرف ال J، بس يقولوا لي لا انه ماير، هو المفروض ميجر، ميجر ماير. Anyway let's go، خلينا نشوف اذا نقدر نشوف شنو داخل. So هسه داخلين، من زمان ما جاي له والله، اعتقد بي bakery هم نفس والمارت. خلينا نشوف. Yes okay خلينا نجيب عربانه. So ايوني جاب لنا العربانه، واعتقد هنا قسم ال bakery، خلينا نشوف. لا احنا جينا هنا يم اللحومات، يمكن اخر شي الكيك، خلونا نشوف. Wow تعالوا guys اكو سوشي هنا، كنا نريد نروح الكراكر نجيب سوشي، ما دام هنا سوشي خلينا نختاره، يلا ناخذه منه احسن. وبعد ومبين شكله لذيذ. The black one. We never tried this. We take one. شوفها، تونة. Okay، tuna burrito. اوه okay، take it. Two. اوه، هاي شكلها لذيذ. اخذ بعد، راح ناخذهم كلهم. هذا. عشقنا احنا السوشي، وما دام وعد يحب السوشي فخلينا نفاجئ بعيد ميلاده بالسوشي. Oh, this one, this one. ها. Yeah, that's the picture in this one. So هذه crab، كلهم seafood، اكلات بحريه، عرفتوا؟ So جبنا انواع مختلفه. بعد اكو شيء جديد نجيبه؟ I don't think I don't. Mom, wait, what did you say? شيء جديد؟ شيء جديد. Yeah, شيء جديد. اللي قلت لك لحظه لحظه، راح تخلص لي اياهم كلهم. I'm taking all of them. لا، شيء جديد يعني ها صحن جديد، نوع جديد. Okay, that's what yeah. خلاص. To get the sushi. اهم شيء هاي، اهم شيء. Okay، واخذ الصوص مالتها، ولو ان احنا عندنا بالبيت، بس شوفوا هنا هاي التونه تجي وحده spicy ووحده crunchy. Yes. لا لا لا، رجع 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 رجع، ما يصير. Yes، ماير في عنده كيك. I want the Oreo one. Mama, Mama, I like this one. لا، احنا نريد نشتريها لبابا، ما نريد نشتريها اليزن. Okay يزن، بسرعه، اي وحده؟ Baba loves cheesecake. Okay، بابا يحب cheesecake، so لازم نشوف له تشيز كيك. هاي انت تحبها، احنا نريد بابا يحبها. شنو؟ ها؟ I never tried these. I ها. never tried these. تردون نشتري هاي؟ Can we get it? Okay، اخذوها. Chocolate. Okay، تعال خلينا نشوف بس الكيكه بسرعه. تشيز كيك، هاي مو تشيز كيك. او شوف هاي شنو؟ هاي الليمون. No, we have this one. Baba would like this. ها، what do you think? Oh, we want لا. Oh, here's the cheesecake. هاي صغار، جبنا تشيز كيك صغار، وهاي تشيز كيك بس صغيره، شو تقول؟ Yeah, I guess so. I find the best No. cake ever. A cookie cake. Let's get two of these. تعالوا شوفوا هناك اكو كيك شكله غريب، تعالوا تعالوا here guys. Okay، هاي هم بقى، هاي تشيز كيك هنا اكو كبير، اكو هاي القطع الصغار. So بما ان okay. Move, Mama. I already found one. اي وحده هذه؟ You sure? هاي قطع تشيز كيك. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ Lemon pie. Okay. Mama, cheese. This is the same. This one is bigger than that. بابا يحب الساده، نشتري هاي احسن. Baba likes the normal one. هاي. Yes. هاي normal one، yeah، اخذها. No, we're gonna buy for Baba cheesecake because he like cheesecake. Okay, بس it's Baba birthday. It's Baba birthday. Not Arsenani birthday. هسه اجينا راح نسوي scan، نشتري غراض، فما راح اقدر اصور لكم لان راح نشتغل بال scan. So حبايبنا، اشترينا الكيك واشترينا كل شيء. عندنا شو يسمونه كاميرا بال basement، okay؟ فقاعد نشوف وعد ما موجود، قاعد بال basement، قاعد فوق، واحنا نريد نسويه ون surprise him فوق. خليني هسه اعبر هنا. Wait wait، نطروني شويه بس حبايبي. Yes, here we go. Okay، so هسه ما نعرف شلون راح ننزل وعد بال basement. شنو افكاركم اولاد؟ I got the handcuff. I can handcuff. I actually could. I'm gonna do that. Mama. اشترى اياني، يقول اشترى هذا، وريهم، اشتراها، فيقول نربط ايدينا حتى ما يصعد فوق، ربط رجلينا. No, you can't do it in the restaurant. I don't think you could. Good idea. شنو رايك؟ Ayan, handcuff me without the keys and I'll open it. يلا هسه خلينا نروح. I know, I know. I'm not gonna do Okay، وخلينا نشوف شنو ردة وعد على المفاجأة. Oh my God، شوف الازعاج. Anyway. Okay حبايبنا، اللي صار الفكرة اللي هي الفكرة اللي فكرنا بها ان ايان هنا، ايان شوفوا راح pretend انه هو متعور وراح يدخل البيت ويروح على ال basement ويظل يصرخ يصرخ، فاكيد وعد من فوق راح يقول شنو صاير شنو في، يروح له لل basement ويظل هو act واحنا ندخل فوق ونخلص شغلنا. So ايان بالله وريني شو راح you act، show me ال act. At first I'm gonna go downstairs after I pretend I will fall after I cry. شفتي شلون؟ ورينا. Oh my God، لا، انت راح تدخل من البيت تبكي، فيسمع بابا صوتك يقول شنو صاير، وانت تظل تبكي تبكي وتروح في ال basement. Okay، الله يستر ما ناخذ شغله من وعد. خلونا نشوف شنو ردة فعل وعد. الصراحة Mama. اجمل مقلب راح يكون هذا. ها ماما. Last time we did Baba birthday, we made him stay in his room. Yeah, so هسه And he was in his phone. Yeah, هسه خلونا نشوف المقلب ويا وعد. راح يمشي، راح يخرب، راح نقدر نجهز غراضنا واريد اغير ملابسي ولا ما راح يقدر ولا ما راح نقدر؟ خلينا نشوف. وصلنا هاي للبيت، البيت قبالنا. Oh my God، هو لا، هو واقف يم هذا، يم oh my God، قاعد يشوف من الشباك. هم مش ما اعرف هسه اذا لمح الكاميرا وانا قاعده اكلمكم هسه راح يقول اكيد اكو انه بالموضوع. اوه، البالونات نزلت تحت بالقاع، بسرعه نزل البالونات. بس اجى وقت ايان يروح بال basement. وين تليفوني؟ تليفوني وينه؟ Okay، علشان اشوف الكاميرا. Okay، يلا روح ابكي. Okay. ماما. Okay، هذه الكاميرا خلينا نفتحها ونشوف. بس ينزل وعد هنا بال basement. انا خليني اسوي دي. حبايبي، مثل ما تشوفون ايان دخل وصرخ، لكن ما نجحت الخطة، بقى وعد فوق وما قدر ايان ينزل وعد بال basement. فاضطريت ان انا دخلت للبيت وما اعرف شنو قلت له، ونزل ايان تحت بال basement ونزل وعد وراه، وبعد ذلك احنا قمنا دخلنا الغراض انا ويزن وارسلان. واحنا قاعد نطلع الغراض، by the way، ارسلان طير وحده من البالونات. مو حبايبي، سوينا خطه ثانيه ما نجحت الاولى. المهم اجيت هنا على السريع ركضت، ووعد وايان بال basement موجودين. راح اغير ملابسي على السريع، والله ما قاعده اقدر اخلي، والطاوله اصلا تكون احلى من هيك، بس شوفوا عندنا ايلان خبصنا، نحط منه ويخرب ويشيل. شوف قاعد، ما اعرف هسه شو راح تصير. يعني والله كل شيء صار، يعني والله كل شيء صار على السريع وما كنت مذهبه ولا شيء، حتى الملابس. المهم لبست، فانا اشك انه وعد انه هو عارف بالموضوع، انه ما شاء الله ايلاني طيط طيط هاي مالت عيد الميلاد. هسه راح ننادي وعد. عندنا يلا يلا شوفوا شموع، عندنا يزن راح يشوفوا شموع. Okay، شو نسوي هسه؟ خلينا نسكر الستاره. يلا يا يزن يلا. Happy birthday! Happy birthday to you. Thank you, Mama. It's Baba birthday. My birthday today. Woo! أنا نسيت طبعا. ايه؟ بس بعدين آخر شيء شكيت بالموضوع، باوعت. نفس التلفزيون. ايش تقول؟ أنا شكيت. طبعا سويت بينا انت، يعني مو احنا نريد نسوي لك surprise. شكيت بالموضوع، باوعت هاليوم. ايه؟ نسيت؟ قلت اليوم عيد ميلاد، نسيت هو 14، أنا حسبالي اليوم. ايه، انا باكر هو. فقلت باكر مدرسة، خلينا نفاجئك. يلا يا عيل كيكة، يلا. يلا يلا اوقف. يا سلام. اول شيء شوف هاي. سوشي. سوشي your favorite. Oh my goodness. One, two. اول make a wish. First, let me make a wish. يلا make a wish. يلا روحوا حوالين بابا. تعالي يا أمي معنا. بسرعة روحي يا بابا. تعال. انا اخذ لكم صورة. يلا. Wait، خليه يجي ايلان يمكم. إيلان نسينا، تعال. انا اخذ لكم صورة، باوعوا لي. كافي. يي العمر كله. So طبعا جبنا لك سوشي because انك تحب السوشي، that's why اتصلت فيك علشان اشوفك سويت شي ولا لا. زين، وهاي هنا happy birthday dad، وهنا عندنا البطاقة. فلوس. اقراها اقراها. فلوس. Bye bye. كتبوا لك انا وايان وحتى ارسلان. شوف ارسلان سوى لك هذا القلب، وهنا ايان قال لك you are the best dad. Thank you اياني. ويزن قال لك I love you too much. احبكم حبيبي بابا، وانتم بألف خير. طبعا هاي الهدايا ان شاء الله تعجبك. شكرا حياتي. اول شيء خلينا ناكل وبعدين افتح الهدايا، okay؟ هاي كلهم لي. كلهم الك، لا تباوع. قلبي. اي. Okay، قاعد ناكل سوشي. ارسلان، وين البالونة الثانية؟ قل لهم جبنا بالونه واحدة فضية وواحدة ذهبية على البيت، okay؟ طيرها. وين الهدايا؟ هدايا. يلا. فلوس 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 فلوس. ماكو فلوس. يلا هسه طبعا خليني اقول لكم احنا تحولنا من ها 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 ها. ها من happy birthday الى baby finger مدري شنو. هاي شنو هاي؟ okay، الهدية الاولى. اي. يلا تعال. هاي من منو هاي؟ من كلياتنا، كل واحد. شوف، ان شاء الله يعجبك. Wow. تفضل. طبعا الازعاج عندنا هنا هذا ايلان. تفضل، شكرا. Thank you. أوه، حركات. ايش رايك فيها؟ جبت لك مثلها اثنين by the way، واحدة medium واحدة large علشان تشوف القياس. لا، ما اريد انا. ما حبيته؟ هذا we take cash. شوف شوف الهاي فوق راسك، شوفها، حبيتها؟ ماما ازعجتنا ازعجتنا ازعاج. شوفها شوفها هناك. ما حبيت شوفها. ما ادري، حسيتها هاي حلوة ولا كيفك؟ احلى من اللي عندك. Straight كأنك هذا مالت هذيلا شو يقولون، الرابر. خلينا نشوف. هاي شنو؟ شوفها. Oh, I never did. I thought you got a black one of that. Yeah. شفت البيضة؟ كان جبت سودا، بعدين رجعتها جبت الابيض. شكرا. بعد. الله، حركات. ايش رايك؟ شو اسمه من هذا؟ If I tell Mama the price. ما ادري. ها؟ شنو؟ ما اعرف، يعني اخترت لك. والله العظيم انتم ما تستحون. يلا. Mama, if you don't want it, I can have it. Yeah, I can have it if you don't want ترى حياتي مخنا موقف. it. Here we go. صدق والله؟ Hey, Puma. شنو هاي؟ Puma. حتى البنطلون علق. بنطلون. اكو اكو. عاد سواها. اجيب البنطلون. اكو اكو بعد. Yeah, بس بنطلون. لا، اكو اكو بنطلون. والله جانا صيف يا بشر. Stop, this one's in the هاي. Baba, be thankful. شنو؟ شو القضية؟ ما عندي انا. Puma. ها؟ شو عندي؟ ايش قد من عندك؟ ما ادري شنو، واحد هسه لو مو ال birthday مالته كان هسه طحن وطحن. ويني ماما؟ Baba, if I tell you the price, here we go. وحده. ايه، 10 10. يعني جايبين ما ادري كم واحدة. هسه شكرا، بس يعني والله العظيم. خليها ماما. هنا طبعا قاعد يتعاركون ارسلان وايلان. صلوات. Mama, you need Mama. طلع طلع وين؟ بنطلون واحد، ها؟ Only one bag. وبنطلون واحد، وما اريد اقول هسه انت جبتيه بومه. ايه هذا. جيبه بومه يا بومه. بوما هذا، زين. هذا مو بومه يا. Okay. جايبت لي بومه بومه بومه، وبعدين جابت لي واحد مو بومه. زين مسوي من ويا خالتك. هسه ادري هسه اجيبه نفس اللون. ها، ما اعرف، هذا اللي لقيته والله، يعني خبصه ويا الاولاد واشتريت لك، يعني ما اعرف. بعد شوف، بعد خلصوا؟ خلصوا. ما بعد سويتر. والله اليوم كتلتكم مبين حلوة راح تصير يا ويل. No, you're not gonna hit that. You're not جربة جربة اليوم. Baba wanna hit us بالنعال with it. يعني الهدية فاشلة نقدر نقول؟ ها؟ هدية لا، فاشلة. شكرا شكرا شكرا. لا، ما عجبوك بعد، خلاص ما عجبوك. لا، تعرفين انا ما يعجبني العجب. ولا الصيام برجب، اي، وشفتك يعني اخر ايام قاعد تحب هذا ال style، فجبت لك من عنده 10. لا عاد ادري، هسه ادري يا روح، هسه شكرا. يا. المهم تبدلوا لي كم شغله. Okay. زين، هذا تبدلوا هذا، والله وين؟ Your شنطه. first time. تبقى ما اريد، هذا ما اريد. لا. هذا ما اريد. Okay. Yeah, this one حلو. This one حلو. هذا army وش اسمه، I think about it. Okay. Don't throw it. Oh, this one nice. This one nice. هاي لا. This one really nice. Really nice. هاي شلونك؟ وهاي فطوم ويانا. اوه شكرا شكرا شكرا، thank you، شكرا فطوم. قاعد تخجلين فطوم، خلاص عاد. شكرا فطوم. ان شاء الله يا ربي السعادة الابديه. شكراً. الفلوس والاولاد وتحققون كل اللي تسلمين تسلمين، الله يحفظك. شكرا فطوم، يلا ان شاء الله نشوفك بامريكا. قولي hi حق مالتنا المتابعين. Hello. يا سلمينا الماما، شكرا فطوم. ان شاء الله يوصل. Okay حبايبنا، وصلنا لنهاية ال vlog، شو نقول لهم؟ Okay، لا تنسون متابعتنا على الانستغرام، على تيك توك. تيك توك. هاي من يكون عندنا اطفال. اليوتيوب. Okay، شوف قاعد يعض بيدي. يلا تصبحون على خير. يلا وكل عام وانتم بخير. شكرا شكرا شكرا. يلا bye bye حبايبنا، لا تنسون مثل ما قلت لكم وعد تتابعونا على تيك توك، يوتيوب، اليوتيوب هذا، وتسووا له اشتراك هذا الفيديو، اشتراك، share هذا الفيديو، وان شاء الله يا رب كل ايامكم سعادة وحب يا رب، ونشوفكم بفيديوهات قادمة.